السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الحياة مدرسة مع أم محمد. نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وبصحة جيدة. إن شاء الله اليوم عندنا درس جديد في اللغة الفرنسية، وأكيد غيكون درس ديال النطق. غنشوفوا لا ليكتور دو سون إكس. دونك غنشوفوا لا ليكتور دو سون إكس، وهاد لو سون إكس بالضبط اللي كيتنطق بطرق مختلفة، يعني على حسب يعني الموقع ديالو في الكلمة. دونك غنشوفوا لا ليكتور دو سون اكس ان شاء الله، وغادي نبداو على بركه الله. دونك لو سون اكس غادي نشوفوا انه كيتنطق كس. دونك لو سون اكس كيتنطق كس فاش كيكون à l'intérieur d'un mot، فاش كيكون في الداخل ديال لو مو، يعني كيكون في الداخل ديال لو مو تما كيتنطق كس. Donc, par exemple, le taxi. Donc, on كنسمعو كس. Donc, le son كس كيتسمع. Le taxi. La boxe. Le saxophone. La galaxie. L'oxygène. Je répète. Le taxi اللي هو التاكسي، لا بوكس اللي هي ديك الرياضة ديال البوكس، لو ساكسوفون اللي هي واحد آلة موسيقية، لا جالاكسي اللي هي المجرة، l'oxygène اللي هو الأكسجين. دونك لو تاكسي، لا بوكس، لو ساكسوفون، لا جالاكسي، l'oxygène. دونك هاد لو سون اكس كيتنطق كس فاش كيكون à l'intérieur d'un mot، فاش كيكون في الوسط الداخل ديال لو مو، ماشي بالضروره في الوسط، كيكون الداخل ديال لو مو، يعني كيكون في الداخل. داكوغ. دونك هذا بالنسبه لو بروميير كا واللي مازال حنا فيه. او مره اخرى لوغسكو لو بريفيكس اكس اللي هو هاد لو بريفيكس اللي كنشوفو هنايا اللي هو بالاحمر، اوكي هنا درتو بالاحمر هنايا. دونك هاد لو بريفيكس فاش كيكون متبوع ب اون كونسون، كما كتلاحظوا معايا لا كونسون سي، لا كونسون بي، تي هنايا. دونك هاد لو بريفيكس فاش كيكون متبوع بهاد لي كونسون هادو كيتقرا كس، كتبقى لا برونونسياسيون ديالو كس، ما كتبدلش. كنقولوا اكسيلون، اكسيلون ممتاز. داكوغ. اكسيلون. اكسبيديي، اكسبيديي اللي هي ارسال، اكسبيديي. اكسترن خارجي، اكسترن. اكسترا، اكسترا اللي هي شي حاجه اضافيه، اكسترا. اكسترا اوردينير، اكسترا اوردينير هي شي حاجه فوق العاده، شي حاجه هائله، شي حاجه رائعه. داكوغ. جو ريبيت. دونك عندنا اكسيلون، اكسبيديي، اكسترن، اكسترا، اكسترا اوردينير. دونك هنا قلنا في هذه القاعده الثانيه، ملي لو بريفيكس اللي كنشوفوه هنايا، هاد لو بريفيكس اللي بالاحمر عندنا وكيكون متبوع بشنو، يعني كتكون تابعاه اون كونسون كما كتشوفوا معايا راني انا مسطر عليهم، كتبقى لا برونونسياسيون ديال لو سون اكس كتولي كس، كتبقى اكسيلون، اكسبيديي، اكسترن، اكسترا، اكسترا اوردينير. الحاله الثالثه، في بعض لي مو في لافان ديال هاد لي مو هادو لو سون اكس كيتنطق كس. داكوغ. دونك لي نون اللي كيساليو لي مو اللي كيساليو باكس، اكس، انكس، انكس، اوكس. داكوغ. اكس، اكس. دونك هادو حتى هما اللي كيساليو هاد الحالات هادو، هاد لي مو اللي كنشوفوا معايا، هاد لي تيرمينيزون اللي كنشوفوا معايا هنايا. دونك هنايا كتنطق لانكس، سفانكس، فاكس، سيليكس، بوكس، فينيكس. داكوغ. دونك لو لانكس هو واحد النوع، وحيوان ونوع من القطط. سفانكس. داكوغ. عندنا سفانكس، عندنا فينيكس، فين هي؟ فوالا عندنا فينيكس اللي هو واحد هو طائر الفينيقيين. بوكس، البوكس اللي هو الصندوق كنعرفوه. اوكي. عندنا فيليكس هو نوع من البيستولي، نوع من السلاح. داكوغ. دونك هادو كتنطق كس، كتبقى لو سون اكس كيتنطق كس. لانكس، سفانكس، فاكس، سيليكس، بوكس، فينيكس. داكوغ.
ندوزو لو دوزيام كا وغادي ندوزو النطق مغاير للنطق اللي شفنا دابا. دونك النطق الثاني عندنا لو سون اكس كتنطق كز. داكوغ كتنطق كز. وقتاش كتنطق كز؟ كتنطق كز ملي هاد لو بريفيكس اكس اللي ملون هنا بالاحمر كيكون متبوع باش كيكون متبوع بون فويال كما كنشوفوا هنايا. هما لي فويال او او ا او اكسون اي اي هنايا ولا او ولا. داكوغ دونك في هاد لي كا كتنطق كزا ما كتنطقش كسه نو كتنطق كزا. ولا فاش كيكون متبوع بالون اش موي. داكوغ كيكون متبوع بلاش اش موي كما كتشوفوا معايا هنايا. هاد الاش علاش موي؟ لانها ما كتنطقش ما كنطقوهاش. دونك هنا كنقولوا ان اكزامان. دونك كتسمعوا معايا النطق اكزامان ماشي اكسامان نو. ان اكزامان اكزرسيس. اكزامان هو الامتحان او الاختبار. اكزرسيس ماشي اكسرسيس. كنقولوا اكزرسيس اللي هو الاكزرسيس تمرين. اكزامبل مثال. اكزاجيري. اكزاجيري ان شي واحد كيزيد فيه انك تزيد فيه في التصرفات ديالك. اكزاجيري. اكزيكوتي. دونك اكزيكوتي انك تنجز شي حاجه. اكزيجي انك تفرض شي حاجه. اكزيبي انك تظهر او تعرض شي حاجه. اكزورتي. اكزورتي جو ميكسكوز انك تنصح ولا تحث على شي حاجه. دونك ملي كيكون عندنا لو بريفيكس اكس وكيكون متبوع بلا فويال اوكي ا ولا او ولا او اكسون ولا اي مهم اون فويال كتكون متابعه هاد لو بريفيكس كتنطق كز. ولا ملي كيكون هاد لو بريفيكس متبوع بالاش موي داكوغ كتنطق كز. دونك ان اكزامان اكزرسيس اكزامبل اكزاجيري اكزيكوتي اكزيجي اكزيبي اي اكزورتي. داكوغ نتمنى انه يكون كلير وانكم فهمتوا معايا يعني هاد سميتو هاد لا ريغل هادي. هنا في هاد لو كا عندنا الاكس كتنطق سوا كس ولا كزا ماشي مشكل. يعني هنايا سوا نختاروا كز ولا كسا. باغ اكزومبل انا غادي نبدا بكس. كسيغيس كسيروس كسينوفيل كسيمينيا كسيلوفون. ودابا غادي نشوف هاد لا برونونسياسيون. كزيريس كزيروس كزينوفيل كزيمينيا كزيلوفون. داكوغ دونك هاد لي كا هاد لي مو اللي عندنا هنايا كيتنطقوا سوا بكس ولا بكز. ما عندنا حتى مشكل. داكوغ ما كاين حتى مشكل في لا برونونسياسيون ديال هاد لي مو سوا بكس ولا سوا بكز. راه سي لا ميم شوز. دونك اون باس هنايا لو سون اكس كيتنطق اس س. كنسمعوا س. 6 6 10 10 17 17 60 60 60 70 70 61 62 62 3. داكوغ دونك هنا كان عندنا اكس ولكن كتنطق اس. 6 10 17 60 60 10. اذا نمروا في لوطخ كا عندنا دوطخ كا اللي عندنا الاكس كيتنطق زاد. داكوغ دونك باغ اكزومبل دوزيام سيزيام ديزيام ديزويت. دونك دوزيام تانية دوزيام سيزيام الثالث او السادسة ديزيام العاشرة ديزويت 18. دونك في هاد لي كا هادو لو سون اكس كيتنطق زاد. فيام دوزيام سيزيام. دونك اسمعوا ز فيام سيزيام ديزيام. دونك هادي كتنطق زاد فيام ديزويت. داكوغ ديزويت بيان. وعندنا في بعض الحالات اكس ما كتنطقش نهائيا في لي مو اللي كيساليو ب او. داكوغ باغ اكزومبل heureux شي واحد اللي فرحان. heureux amoureux شي واحد اللي مغرم. ceux اللي هي اولئك. ceux داكوغ creux اللي هي حفره. creux mieux احسن. curieux شي واحد اللي كيبغي يعرف شي واحد اللي فضولي. curieux une personne curieuse curieux. داكوغ
d'autres cas هنا قال لك à la fin des pluriels irréguliers des mots en ou, o, al, aïe. Donc هنا هذا نورمالمون هذا في البلوريال، هذا بلوريال irrégulier لان واحد شوفال اللي هو شوفال البلوريال ديالو كيكون irrégulier شوفو. دونك هنا الاكس ما كتنطقش فيترو اي بو داكوغ. دونك هنا لي فيكس ما كيتنطقوش نهائيا. اوكي اذا نمروا فوالا. دونك دوطخ مو عندنا عاوتاني بعض الكلمات اخرى. فو اللي هو غلط، فو. شوا اختيار، لي زيو العينين، لا فوا اللي هو الصوت، لا فوا. دونك هنا ما كيتنطقش فاش كيكون في الاخر ديال الكلمه كما كتشوفوا معايا هنايا ما كيتنطقش الاكس نهائيا، كنطقوا فقط الكلمه اللي عندنا ولكن بدون نطق لهذا الاكس هذا لو سون اكس. دونك فو غلط، شوا اختيار، les yeux عينين، la voix الصوت. d'accord. إذا هنا on va voir des phrases on va يعني voilà on va نحاولوا نبراتيكيو ensemble des phrases هادو. donc le taxi est jaune, le taxi est jaune. mon cousin est un boxeur, mon cousin est un boxeur. lisez bien le texte. Lisez bien le texte avant de faire l'exercice. يعني قراو مزيان le texte قبل ما ديروا l'exercice avant de faire l'exercice. je répète le taxi est jaune يعني التاكسي اللون ديالو صفر. mon cousin est un boxeur يعني ولد عمي او ولد خالي est un ولا ولد عمتي ولا ولد خالتي est un boxeur. d'accord. lisez bien le texte قراو مزيان le texte avant de faire l'exercice قبل ما دير l'exercice. mon frère fête son 6e anniversaire. d'accord. mon frère الاخ ديالي كيحتفل بالانيفرسير ديالو السادس. son 6e يعني انه درس 6 سنين. donc mon frère fête son 6e anniversaire انه كيحتفل بالانيفرسير ديالو السادس. le deuxième exercice est un peu difficile. le deuxième exercice l'exercice الثاني deuxième donc هنا z. le deuxième exercice هنا egg. donc le deuxième exercice est un peu شوية difficile صعيب. d'accord. est un peu difficile. donc je répète le taxi est jaune, mon cousin est un boxeur. lisez bien le texte avant de faire l'exercice. mon frère fête son 6e anniversaire. le deuxième exercice est un peu difficile. اذا نتمنى يكون عجبكم هاد اوكي هاد لا لوسون هادي وتا هاد لي فراز اللي درنا ان شاء الله. ونتمنى انكم استفدتوا معايا في هاد الدرس هذا ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف على التشجيعات ديالكم وشكرا لكم على لي كومونتير ديالكم الجميله التعليق التي تثلج دائما صدورنا. وان شاء الله نعطيكم موعد في درس جديد قريبا ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.